بسم الله الرحمن الرحيم. أحبتي الكرام في كل مكان، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة مباركة ورمضان كريم، وكل سنة وأنتم طيبين. تقبل الله صيامنا وقيامنا ورفع عنا بلاء الكورونا. حفظكم الله في كل مكان. اليوم عندنا الدرس الرابع عشر لتعليم اللغة السندية، ودرسنا اليوم يشتمل على وسائل النقل والمواصلات باللغة السندية. وسائل النقل والمواصلات باللغة السندية. فنبدأ ونقول بسم الله. أولا عندنا هواية كل صغير وكل كبير، وهي سايكل، دراجة هوائية. سايكل نقول للدراجة الهوائية. كنا كيف نسوقها في الحارة لما كنا صغار. طيب بعدين هواية الكبار موتر سايكل. موتر سايكل أي الدباب أو الدراجة النارية. وهذا صاحبنا الأخ عامر مكسي من حيدراباد ما شاء الله يسافر في طول باكستان وعرضه على دباب، على الدباب هذا يسافر في جميع أنحاء باكستان ما شاء الله تبارك الله عليه. من وسائل النقل والمواصلات أيضا عندنا ركشو. ركشو أي الركشة أو توك توك أو عربة ثلاثية، من أهم وسائل المواصلات عندنا في باكستان للمشاوير الصغيرة. كار أو غادي أي السيارة. كار أو غادي سيارة. بس أي الباص أو الأتوبيس أو حافلة. الحافلة الباص أو الأتوبيس نقول له بس. بس. ترك. ترك أي الشاحنة المتوسطة هذه. تريلو. تريلو أي التريلا أو الشاحنة الكبيرة. جهاز. جهاز أي الطائرة. هذه الطائرات ما شاء الله الخطوط الباكستانية. الله يحفظ باكستان وجميع بلدان الإسلامية والعالم كله. ريلة. ريلة أي القطار. قطار باكستاني هذا لسه ما جانا هذاك السريع اللي ماشي ما شاء الله دحين في ديار الطاهرة في الأماكن المقدسة ومنها مزدلفة وعرفة ما شاء الله قطار سريع ذاك. पानी वारो जहाज. पानी वारो जहाज الباخرة. مزدا. مزدا أي الدينة. وهذا صاحبنا خليل السندي ما شاء الله واقف في عرفة. فيجن. فيجن الهايس المعروف. هذا برضو خوينا خليل السندي ما شاء الله في مكة. الله يحفظ مكة وأهلها. كوستر. كوستر أي الميكروباص أو الكوستر. تانكر. تانكر الوايت، وايت الموية. وايت البترول هذا غير ترى، هذا وايت الموية. شهزور. شهزور نقول للقلاب الصغير هذا. بعدين عندنا دمبر. دمبر القلاب الكبير زي كده. تاكسي. تاكسي التاكسي المعروف. وهذا التاكسي كان رئيس وزراء باكستان السابق معالي الرئيس وزير الأعظم نواز شريف كان ما شاء الله أعطاه صنعوا في باكستان وأعطاه المساكين اللي يشتغلون في التكاسي. إلى الآن ما شاء الله موجودة هذه التكاسي.
داند قادي، داند قادي أي عربة الثور. هذا الثور ما شاء الله بتجر العربة هذه. والله ذكريات. ذكريات أيام صغار، لما كنا صغار كان خالي آه كان خالي عنده عربة الثور هذه، ولما كان يرجع في المساء من الأراضي والزراعة وهذه، كنت أجلس عليها شوية كذا إلين البيت، من الحارة إلين البيت. داند قادي أي عربة الثور. طيب عندنا تانجو، تانجو أي عربة الحصان. هذه برضو كنا نجلس عليها المشاوير الصغيرة داخل المدن هنا عندنا في السند ما شاء الله، بس الآن يعني قلت، خفت مرة. تانجو هذه وداندقاري هذه مرة خفت، يعني صارت قليلة دحين، جاءت بدلها أشياء جديدة. امبولانس، امبولانس الإسعاف. بوليس موبايل، بوليس موبايل الشرطة أو سيارة الشرطة. تراكتر، تراكتر أي التركتر أو الجرار الذي يستعمل في الأراضي الزراعية. بيدي، بيدي أي السفينة أو القارب الصغير، هذا يكون عند الملاحين خاصة أيام الأسماك. إن شاء الله حنجيب لكم فيديو خاص بالبيري هذا، بالقارب الصغير هذا، ومع الأسماك إن شاء الله نجيب لكم فيديو تعليمي عن الأسماك اللي يكون هنا في السند، يسوون منه تجارة كمان بعدين ما شاء الله. داتسن، داتسن أي الونيت. الونيت عندنا هنا زي كذا، يحطون فوق هذا، ويحطون جوته الكراسي، ويخلونه يعني ذريعة أو وسيلة نقل الناس من وإلى. وبدون هذا كمان يستعملونه في الأسماك وغيره، وفي المحصولات الزراعية من وإلى. داتسن الونيت. ريل بطري، ريل بطري أي سكة الحديد. طيب هذه كانت عندنا اليوم بعض ايش اسمه، اللهم صل على النبي، وسائل النقل والمواصلات اللي تعلمنا أساميها باللغة السندية. ونقول لكم مرة ثانية، إلى الآن اللي لسه ما اشتركوا في القناة يا ريت يشتركوا في القناة، ويعملوا يفعلوا زر الجرس ولايك وكومنت وشير كمان، عشان يكون لنا تحفيز للدروس القادمة والفيديوهات الجاية إن شاء الله. أستودعكم الله التي لا تضيع، الذي لا يضيع ولا تضيع ودائعه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.